1. ما يمكنش تجي المحمدية وما تاكلش عند السي زكريا، والمعروف هنايا بالمزابي اللي كيدير اكلات شعبية وداك الشيء صراحة البنه واعرة. ودخلنا عنده صراحة ساندويش داك الشيء واعر والبنه كتستاهل الواحد يجي عنده هنايا. كما كتعرفوا المحمدية فيها بزاف ديال البلايص، ولكن البلاصة اللي صراحة spéciale، ماكله شعبية بلديه والبنه زوينة. معنا سي زكريا اليوم غيقول لنا شنو هما المأكولات اللي عندنا هنايا. مرحبا تفضل. خويا. سي زكريا. الله يحفظك. كاين عندي، كاين التقليه. عند التقليه. كاين الدجاج بالكبده. اييه، الدجاج كاين بالكبدة. الصوصيص. الصوصيص. كاين المخ. كاين المخ. كاين الطيحان. كاين الطيحان. كاين لحم الراس. كاين الضرع. مرحبا. بالنسبة للأثمنة؟ وهاد الثمينة شحال اخو زكريا؟ بالنسبة للاثمنه، التقليه دايرة 10 دراهم، الدجاج والكبده دايرين 10 دراهم، الصوصيص 10، المخ 15، الطيحان 10، لحم الراس 15 والضرع 15. يعني عندك تاكل وما عندكش تاكل. مرحبا بالجميع الاخوان. السي زكريا المحل ديالو كما كتشوفوا راه كيجيو كياكلوا عنده الاخوان هنا، وهذه شهادة حق. الموقع ديالو هو تقاطع الشارع منستير مع شارع المقاومة كما كتشوفوا، والمعروفة هنايا بدوره ديال الفريزي. مرحبا بالجميع والسلام.